السيد تعدى قدام الدار مرتين، لاحظته الموتور فيسبا، لاحظته وانا واقف قاعد في الدار، تسلل شوية وطلع فوق الحيط وهبط للحيط. وبشورت غريب. شورت سيد. لابس شورت ابيض. هو طوله 1.80 متر بالضبط. اسمر، شعره طويل. عامل بلوطه. عامل بلوطه يا سيد الرئيس. وقت اللي دخل الدار طاحت له بلوطه. هذه انا فدلكوا شوي. طاحت له البلوطه هذه زايدة. وقت اللي دخل الدار ناوشت انا وياه، قعدنا نتفارعوا، ضربته. عملت له الفازة هذيك اللي دورته كيفاش؟ ضربته، فكيت له الفاليز هذيا وعيطت للامن، قاو عليه القبض. قول كي شديته النص عملت له الضربة هذه وتشكر. شوفوا انتم اي لقطة عملوها كيما تحبوا. شوف واحد من اعوان الحراسة يعمل ولا حتى واحد من الاولاد. تفضل ايش ايش يا ولدي ايش ايش ما يسالش توا نمثلوها معاك انت. ما عندكش مشكلة. حاب لك ربي. قول ضربته بالموتشكار، قول وانا وري التوانسة كيفاش موتشكار ويقلبوا، انت يقلبوا حاجة خفيفة. ما نعملوا هكاك، اقعدوا غادي ولا تحبوا تقعدوا. يجي مني يجي مني. مش عندكم انا. تبع هذه هي ضربة الموتشاكور. يعطيك الصحة. هذه كان وراها هنا من قبيلة بالله العظيم. شو سبقوا شو ولا سبقوا ولدي. ايش انا ايش؟ اقف اقف يا اخويا، اعمل روحك تسوق في الموتور تاع. صحيح، وحط الفليجة هنا. وتو يجيك عبد الجليل، نور الدين، قلت عبد الجليل يجي ويفك لك الفليجة، وانت دعيت نور الدين، ايش هنا قل له. وناكلك بسنايه. هيج هيج هيج. هذه هي صحيتك هيك. هذه هي ممتازة. اللهم صل على النبي. باهي هكا نعملوا هكاك. انا ماذا بيا يبدا يعمل في الحركات ويحكي en même temps شنو اللي صار، هكاك نحس حاجة معبرة اكثر سيد الرئيس. هكاك حلو. هاي نبداو تو انا نقول ولا هو يقول؟ نقول انا خير message، خلينا نسهلها عليه. نبداو مع 8 بتاع الليل. نور الدين كان موجود في وسط الدار يدور ماشي وجاي. دور دور تحرك، امشي وجاي امشي وجاي. ليلتها نور الدين كان ناقص نوم، كان ليلة كاملة ويتثاوب. تكسل تكسل. لكن النوم هذايا ما منعوش باش يلقى اللص. اسمع حس برا البد مع الحيط وقاعد يتبع في الحكاية. اجا مع صحيح. بدا يغزر منها يغزر منها، قال كان صدقني ربي هذا ما يكون كان سارق. 100% سارق هذا. مد تليفونه لقى réseau طايح، ضرب راسه. réseau. مد باكو الدخان في شعر سيجارو. حط سيجارو جاي شعل البريكيه ما شعلتش. حتى البريكيه قال ظهر فيها الليلة اليوم مش تتعدى على خير. ما دام البريكيه ما شعلتش وعنده النوم الاخر ما نجم يكون كان سارق. قال هذا هو. عمل ضربتين طوب في القاعة نشط بهم وقام يجري وشد الساعة. هكا كان نور الدين شد السارق. تبارك الله على نور الدين. باه تعدى ذي اليوم مع 8. اليوم 8 ان شاء الله. والحلقة كاملة وين تعدى؟ في 9. بعد الاخبار ولا بعد شقال الفطري ولا شو شقال الفطري؟ مع البريكه والشربه. فاش تتفرج انت؟ في الكاميرا خفيه. ياك هو مانا سيد الرئيس. تقول ليش نور الدين حصلتوه في كاميرا خفيه تو؟ لا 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 نور الدين وانا شكون؟ الجندوبي ما يحصلش. كاميرا خفيه. معلم يا شباب.